وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، نور بالعلم القلوب ودفع بالعلماء الخطوب. يعطي المال وينزعه، ويهب الملك ويرفعه، وينزل البلاء ويدفعه، مقاديره لا تستثني أحدا، وقضاؤه نافذ في خلقه أزلا وسرمدا. بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان، ومن لم يعرف الجاهلية لم يعرف حقيقة الإسلام وفضله. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبده ورسوله، ونبيه وصفيه ونجيه ووليه ورضيه ومجتباه، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه. أسبغ على خلقه الإنعام، ورغب خلقه في الشكر ليزيدهم حتى يبلغوا التمام، وحذرهم من كفر نعمه ليعافيهم من سلبها، وينجيهم من هوان عقوبات أهل الكفر والفسوق والإجرام.